ثواني يا امي، عشان انا مش معايا فلوس فهروح ابيعها. تروح تبيع ايه يخرب بيت امك؟ ده ابوك جايبها لنا بالعافيه. ما انت مش عايزه تعملي لي اكل، اعمل لك ايه؟ قلت اروح ابيع الشاشه واجيب رغيف سجق. خلاص هجيب لك رغيف سجق خلاص. حاسك كدابه. لا انا مش كدابه، وبطل الفاظك القذره دي. لا انا مش قاصر. او انت او انت. او انت طب تصدق بقى؟ او انت. يا ماما ما تعصبنيش، هقلك بنيه في عينك بقى. او انت. انا؟ طب خد دي. ماشي يا ماما، وربنا اللي باع المخدة. عيل متخلف، الواد مش نافع معاه ولا فلوس ولا اكل ولا اي حاجه، وراح يبيع المخده. انا هبيع الكوميدين ده. هبيع دي ألمونيوم. ده ايه ده؟ دي ريحة دي ولا ايه؟